همي بوشعيب. اسمع اسمع، واش كانوا كيفرقوا الذهب في مدريد ولا شنو؟ 50,000 تذكرة طارت في رمشة عين. سيدي، الجامعة قالت لكم المباريات الودية ديال المنتخب ضد الإكوادور وباراغواي في شهر مارس 2026 دارت حالة. في مدريد 31,000 تذكرة مشات، وفي لونس الفرنسية 23,000 تذكرة تباعت في 5 ديال الساعات. المجموع 54,000 تذكرة. ال site Fanzone كان غادي يطرطق بالضغط. المغاربة هجموا على التذاكر بحال إلا غادي يوزعوا البقع الأرضية. شوف المغاربة، واخا دير ليهم الماتش في المريخ غادي يمشيو يعمروا ال terrain. هذه هي تمغربية الحقيقية، كنخلعوا الأوروبيين في عقر دارهم. وانت واش قطعتي ورقتك ولا مازال؟ ما تنساش دير abonner وسير شوف الفيديو الاخر، راه مهم بزاف. مغرب في 2030، واش بصح غادي نوليو قوة اقتصادية؟